نشوف الكام سؤال دول مع بعض. هو هنا بيقول the following is not a predisposing factor for premature labor. هو شوفوا في مجموعة حاجات هنا ليها علاقة بالpremature labor. ده heavy smoking, history of previous preterm birth, twin gestation, pregnancy induced hypertension. كل دي من ضمن ايه الاحتمالات. لكن oligohydramnios ليس من الاسباب يعني التقليديه للبري تيرم ليبر. فهو هنا مجمع مجموعه حاجات اللي هو الهيفي سموكينج، هيستوري اوف بريفيوس بري تيرم بيرث، توين جيستيشن، بريجننسي انديوسد هايبرتنشن. كل دول ممكن يتسببوا في بري تيرم ليبر. ولكن الاوليجو هيدرامنيوس الحقيقه ده ساعات بيأثر على الفيتال لانج ماتيوريتي، وساعات بالعكس احنا نبقى عاوزين نطول شويه في الوضع لحد ما اللنج تبقى ماتيور يعني. فهو ده اجابه السؤال اللي هو مختارها الممتحن. which of the following is not a predisposing factor للpremature labor. اللي اختار الاوليجوهيدرامنيوس. The investigation of choice in case of postmenopausal bleeding after transvaginal ultrasound is. يعني ايه احسن حاجه نعملها لبوست مونوبوزال بليدنج بعد ما عملنا الايه ترانس فاجينال الترا ساوند؟ يعني ده اي بي سيز كده في الجاينيكولوجي انهم بيحبوا يعملوا ايه فراكشنال كيوريتج. ده بيجيب يشوف بقى الاندوميتريوم في ايه ابنورماليتي، ايه سبب البليدنج، في كانسر سيلز ما فيش. فالحقيقه فراكشنال كيوريتج ده بعد ما بنعمل ترانس فاجينال الترا ساوند يعتبر ذا بيست في ايفالويشن ايه للبوست مينوبوزال بليدنج عشان نشوف احتمالات الكانسر وغيره. طيب عندي هنا السؤال القادم ده بيقول ايه which of the following describes the patient right to participate in decisions about the diagnostic and treatment recommendations. ايه اللي يوصف البيشنت رايت ان هو يشارك في القرار بالنسبه للعلاج بتاعه والدياجنوز، يعني يقول انا موافق على اعمل دي او مش موافق. حقه الذاتي بيسمى ايه؟ بيسمى اوتونومي. اوتونومي يعني حاجه ذاتيه، حاجه نابعه من ذاته. فدي في الميديكال ايثكس، ده سؤال ميديكال ايثكس. الاوتونومي اللي هو ايه؟ البيشنت رايت تو participate في الديسيجنز about الدايجنوستيك والتريتمنت ريكومنديشنز، اسمها اوتونومي. ان هو يبقى من حقه يقرر مش عايز اعمل عمليه او عايز او مش عاوز اعمل التحليل ده. بقى حق العيان، حقه، ده جسمه وملكه وحقه. فالبيشنت اوتونومي دي اللي هو الرايت تو تيك ديسيجنز اباوت دايجنوستيك وتريتمنت ريكومنديشنز اللي هي ايه كانت في هذا السؤال. ده سؤال انثيزيا interesting الحقيقه. which of the following is considered to be an advantage of the equipment shown in this photo. هو الحقيقه العجيب بقى ان اهم ادفانتج بتاع الزقنون ده اللي هو ايه بريشر ريليف فالف ده ميكس اوفر انفليشن ليس لايكلي. ده كان صيحه تعتبر، لان كان في مشكله كبيره قوي في الاوفر انفليشن بالنفيخه العاديه زمان. فالمحبس ده بيمنع البريشر ريليف فالف ده اتعمل ويحمي اللنج من عمليه الاوفر انفليشن. فهو اكتر ادفانتج لهذا الجهاز الهام في الانستيزيا اللي هو ايه البريشر ريليس بوب اوف فالف، بيخلي الانفليشن ليس لايكلي في اللنج. وده يعتبر اكتشاف على قد ما هو صغنون كده ولكن منع مشكله كبيره جدا كان بتواجه يا جماعه بتوع الانستيزيا. السؤال ده بيقول which of the following is not a cause of acute shortness of breath on the first post-operative day. which of the following is not a cause of acute shortness of breath في الفيرست post-operative day. هو الحقيقة حاطط اتيليكتاسيس وبالمونري امبوليزم مايوكارديال انفارشن شيست انفكشن ونيوموثوركس. الحقيقه كل دول في الفيرست داي ممكن يعملوا. هو في ناس بيقولوا البالمونري امبوليزم بياخد لها سيفرال دايز 3 ايام او كده 72 ساعه يعني بعدها في الاغلب. فهو الحقيقه مختار البالمونري امبوليزم اللي هي not a cause of acute shortness of breath في الفيرست بوست اوبراتيف دايز. حاطط الاحتمالات اكتر اتيليكتاسيس تمام، انفاركشن بيجي بعدها كتير جدا، شيست انفكشن، نيوموثوركس ممكن يحصل. كل دي في الفيرست داي تبدا تظهر. لكن بالمونري امبوليزم ساعات تاخد لها وقت شويه. The foremost likely common cause of post-operative acute shortness of breath عامة الانفكشن اتيليكتاسيس بالمونري امبوليزم
left-sided failure و fluid overload, exacerbation of underlying lung disease such as COPD. كل دي تدخل في البوست اوبراتيف ايه؟ acute shortness of breath ممكن تعمله. ولكن الاختيارات بتاعته الحقيقه very operative اللي هم الاتيلكتاسيز والانفاركشن chest infection والنيوموثوركس. كل دي حالات في الفيرست داي لازم توضع في اعتبارنا. بالمونري امبوليزم جنرالي ممكن ياخد ايه اكتر من كده شويه، يعني ايه 72 hours او كده لما تبدا ايه تتكون الجلطه ويحصل منها بالمونري ايه امبوليزم. لكن كلهم اسباب لاكيوت شورتنس اوف بريس. هو اختار بس مين الايه البالمونري امبوليزم. هاويفر يعني في حالات ممكن تبقى ريكوردد ايرلير ذان كده، فعشان كده ايه محطوط بس كلمه ديبيتابل في اللي جايبين ايه الاسئله او الاسئله المتاحه. لانها طبعا بتختلف ساعات من الاستاتستكس يا جماعه، دايما بتختلف ساعات من مكان لاخر، من كلتشر لتانيه، من مجموعه هوسبيتالز لمجموعه هوسبيتالز، فعادي ان يبقى في شويه اختلاف. ولكن الممتحن هنا شايف ان الاتيلكتاسيس والانفاركشن والشيست انفكشن والموثوركس هم اول حاجه يجي في دماغه في الفيرست داي بوست اوبراتيف. البالمودري امبوليزم ممكن بس ايه بيجي متاخر ايه شويه زي ما قلنا ايه 72 hours او كده. والى اللقاء مع ايه السؤال القادم باذن الله.